الاولاد بيت في الانجسترومون باش نبدا بيه باش نبدا لكم بالاكزرسيس الاول على ليزيكواسيون. اوكي بيه، فما اللي يقراه وفما اللي مازال ما قراهوش. اوكي باش نبدا لكم لي تيب الكل، نعطيكم تو لي زاستيس. اوكي بيه، باش نبداو بالاكزامبل الاول. الاكزامبل الاول عندنا 2x بلس 1 دومي facteur de x moins un tiers. Ok, est égal à 0. Ok, B. Tawat, nous avons tout le micro. Qui fait, nous avons une résolution de l'équation. Ah, je coule, j'ai oublié. Madame, premier parenthèse égale à 0, ou bien, tu sais. اوكي اول حاجه لازم نكتبو ايكيفو ا انا سينيفي كو اوكي مي ساكلو لي ميكرو تاوا 1 دومي ايغال 0 او موانز ان تيير ايغال 0 ايكيفو ا ايكيفو ا والا تنجمو تكتبو سينيفي كو اوكي بي 2x, l'inconnu, je coule, je l'ai dit, c'est le x. Donc, 2x est égal. Le terme est le mot. Je vais vous le chier à l'autre, le bâtiment 0. Je suis égal. Moins 1 sur 2. Sahi. Ok, bat. Équivaut à. Donc, x égale 1 sur 4. Ok, moins. Moins 1 sur 4. Ok, très bien. Je me suis dit, le terme saigne. Ou. X est égal à quoi? X égale à 1 sur 3. Oh. Ben, il y a une question. Et là, madame, j'ai une question. Qu'est-ce que tu as fait pour la 4? فهمت اول حاجه كيفاش عملناهم كل واحده كل تيرم عملناه ايتيغال زيرو ولا لا؟ اي فهمت، تبدلت العلامه من بعد. باهي، من بعد الانكوني هو اللي باش نلوج عليه هو الاكس. دونك هزينا نحنا الان دومي، هزيناه للشيره نتاع الزيرو، العلامه نتاعها باش تتبدل باش تولي موانز ان دومي. اوكي عندنا دو مضروبه في الاكس، المضروب كي باش يمشي للشيره الاخرى يتعكس يولي مقسوم، معناتها باش تولي دو فوا دو. فهمتي؟ معناتها المضروب كي يمشي للشيرة الأخرى يولي مقسوم، والمقسوم يولي مضروب. فهمتي ولا لا؟ متأكدة؟ أي فهمتك. أوكي، نفس الحكاية لهنا، هذي لانكوني هو الإكس، هزينا الموانز انتير، هزينا للشيرة الأخرى. أوكي؟ دونك الحاجة اللي بيها اللي بها العمده هي الكريتور. هذه بعد ما لقيت السوليسيون نكتب اس دون ار، قريتوها في الكوليج. ايه دون ار لي سوليسيون تاعنا عندنا موان ان كار وان تي نكتبوه. اوكي اوكي نعطيكم توا ليكزومبل الثاني وتحاولوا تخدموه وحدكم. اوكي باهي، عندنا 2x plus 1 le tout au carré est égal à 1. Ok donc شكون اللي عنده فكره كيفاش باش نعملوا الريزوليسيون هذه؟ اللي عنده لا لا سكروا لي ميكرو، سكروا لي ميكرو. اللي عنده يهز صبعه هكا موجوده غاديك. هاكا بحذا كل واحد بحذا اسمه. ياسمي نعم، لو سين اكس بلس 1 فوا 2 اكس موان. اعطيني ليدي، ليدي جينيرال من بعد تو نشوفها. تاع ا بلس بي فوا ا موان بي. زيد خمم فيه، زيد خام فيه، شكون اخر يعطيني ايدي؟ وي اوكي، ما نحلوش نحكيوش الكل مع بعض. كيفاه انا صبعي؟
عمريزها ب ايت ب هي ايكيفو دو زيكس بلس تان ايكيغال ا 1 اسمي فيا مدام اي اش هايف اعطيني ليدي مدام نحطو الان نرجعوه ملول دونك موزا ونعملوها اوكاري ونخدموا اوكاري مو في اوكاري اوكي تري بيان دونك باش نخدموا بالليدونتيتي ريماركابل اللي هي شكوني ا اوكاري و بي اوكاري اللي هي خدمتها اني ا مو بي فوا بلس بي اوكي به يا ريتيب وياسمين موافقين اي لا اي شكون اللي قال لي نور شنو راح موافقين على اللي دي هذه ولا لا ليش ما نعملوا براسينا بصعب هكاك اوكي اي خلي هذه اسهل مدام اي نحاولوا نحن نسهلوا الحاجه ما نحاولوش نصعبوها باهي تو نرجعوا نسكروا الميكرو باش نخدموا مادام فهمنا الميثود نخدم اوكي باهي حاولوا اخدموا وحدكم انا باش نخدم لهنا وانتم مدام في قيتها زيرو موانزا اوكي بيه. كل واحد يخدم اسمعني كل واحد يخدمها خذوا باوز كل واحد يخدمها وحده اوكي وي عندي طريقه اخرى نجمو نعملو 2x بلس 1 ايكال 1 او 2x بلس 1 ايكال موانزا هذيك هي براسين ديما مزابينا نرجعو للحاجات اللي نعرفهم كيما قريتو في الاكتيفيتي الجبريك دونك شفت الدروس اللي قريتوهم قبل كل باش يتجبدوا من هنا حتى للباكره مش درس قريتوه ما عادش باش ترجعوا له فهمت فما اوكي مريك بي اوكي تو ما اخدمو تو كل واحد يخدم على روحه من بعد كل واحد يسمعوني تخدموها كيف ما خدمت انا ليكزامبل الاول هيك اوكي من الاول للاخر ومن بعد بالاسم باش نعيط باش نشوف كل واحد باش نلقى اوكي سي بون كملنا سي اوكي بي فرح شقيت فرح لقيت دو او بيان موان زا نيجيت دو مدام بعد فككنا لقينا عملنا 2x plus 1 moins 1 fois 2x plus 1 plus 1 لقينا 2x خاطر 2x fois 2x plus 1 زيد خم في الدول بي ياسمي moins 1 0 اوكي نور تي 0 شبين يعني ou 2x égale moins 2. Donc, le 2x moins x égale 0 ou x égale moins 1. Ben. Islay. S dans R égale moins 1, 0. Ben, la méthode. La méthode de A carré moins B carré. Gauche. Malik. 0 moins 1. Nadé. 0 moins 1. Ok. Madame, vous avez dit que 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 vous avez
كيفاش خدمتها هي؟ مدام كاري موان بي كاري على زيرو. ملو. هي. بات ولي ا موان بي فو ا بلس بي على زيرو. اسمعني باش ما نتعطلوش. امش نخدمها واللي عنده ايتاب مش ماهيش واضحة يقول لي اوكي سكروا لي ميكرو تاو. باهي اش قلنا نحنا باش نجيبو ال ا للشيرة هذي. اش باش توال باش نكتبو ايكيفو ا ايكيفو ا عنا التيرم اللولاني 2x بلس 1 لو تو او كاري ال ا باش نجيبوها للشيرة الاخرى تولي موانز 1 est égal à 0. Donc, nous avons écrit sous cette forme, l'identité remarquable est a au carré, il y a 2x plus 1, ou le 1, il y a le b au carré. Donc, équivaut à, nous avons écrit, il y a le a, il y a 2x plus 1, moins b, moins 1, fois a, il y a 2x plus 1 plus b est égal à 0. Tawa nahsbu li entre parenthèses. Ch'tatin, عنا ال1 وال-1 بش يتنحى. Donc, ش'بش تقعد 2x. Ok? تقعد 2x. والتيرم الثاني ش'بش تقعد 2x plus 2 est égal à 0. Il y a un 2. Étape, mais il choisit ça, il colle. Ou comme, équivaut à. Passé, passé. Ok? Ben. Anna, Anna 2, là, je vais charger un facteur. Je vais charger le chemin de terre. Je vais charger 2 le barge. 4x facteur 2. Je suis d'accord, madame, je suis d'accord, x. x plus 1. Ok. Est égal à 0. Donc, si c'était l'équation obtenue ou elle est simple, donc, je suis d'accord, x est égal à 0 ou x plus 1 est égal à 0. Donc, c'est une règle. Donc, le signe équivaut à x est égal à moins 1. OK. Et اللي لقاتها moins un demi. فهمتها ولا لا؟ اي فهمتها غلطي سي بون. OK, très bien. Donc j'ai une expo s dans r هي عن moins un 0. OK. ب الناس الكل فاهمه؟ وي مدام. OK. Ben. Ben, nous suivons oui. Le type 3. Type 3. Anna. Ou hawlou ikhdmouha wahadkom. Anna 9x au carré moins 6x plus 1 est égal à 3x moins 1 facteur de 2x moins 3. OK. هذه كل واحد يحاول يخدمها وحده وبعد كالعادة. OK. حاولوا اغزروا لها. شوفوا بنا ميثود باش تخدموا به. واضحة ولا لا؟ ولا صعب عليكم؟ لا مش صعيبة. ليه مدام؟ مش صعيبة مدام. نحنا وحنا بقى نصلحوها. يقول كي مدام انا ما عرفتش الميثود. باه باش نسهل مدام شكون زينب. زينب باه باش نسهل لكم باش تخدموا بالايدنتيتي ريماركاب هذي باش تحاولوا هذي بارتي هذي ا غوش باش تحاولوا تكتبوها سو فورم دون ايدنتيتي ريماركاب تشوفوها شو اني A plus B le tout au carré ou A moins B le tout au carré